Voilà. Alors on passe directement à la question C. Question C, déduire la matrice des variances, des covariances et tester la significativité individuelle de chaque paramètre. Déduire la matrice des variances, des covariances et tester la significativité individuelle de chaque paramètre. Alors شنو غنديرو هنايا؟ نديرو نحسبو لا ماتريس دي فاريونس كوفاريونس. شنو هو لا ماتريس دي فاريونس كوفاريونس؟ matrice des variances et covariance. شنو قلنا كنرمزولو اوميغا ا شابو. شنو كتساوي اوميغا ا شابو؟ هو لا فاريونس استيمي ديال ليرور فوا اكس بريم اكس موان 1. c'est-à-dire on a هذه قاعدة. شنو خصني نحسب هنا؟ خصني نحسب هذه ليرور avec la variance estimée ديال l'erreur SR على N moins P. صافي. الوغ هادي ديجا حسبتها، ديجا نورمالمون حسبتها هي 0 SR ديجا عندي موطا هي 0.3. هادي عطيها لي دوني sur N moins P N 25 moins P هي 3 دونك كتعطي نورمالمون 0.3 sur 22 égale 0.013. alors نحسب الأوميغا ديال ا شابو تيكال دونك هي 0.013 فوا هذا ديجا عندي دوني نحاول نكتبو فيها. دونك صافي هو هذا هو 0.040000 هنايا موان 0.06 موان 0.06 هنايا 0.1428 0.10 46. ماشي. الوغ شنو غندير؟ يخرج لي هذا اشابو نضرب هذا في هذا تعطيني لا فالور، هذا في هذا تعطيني فالور، هذا زيرو دونك هذا 0.000 كيبقاو لا ميم. دونك هذا في هذا غتعطيني 0.00252 دونك هذا في هذا غتعطيني 0.001856 دونك هذا في هذا تعطيني موان 0.00078 سعود. المهم واخا خرجت على هذا، المهم نقيدو هادشي هذا. دونك انا غنعاود نكتب هادي هنايا 0.00789. عاوتاني هادي في هادي تعطيني هادي نورمالمون تعطيني 0.00136. ça marche. alors دونك شنو كنخرج؟ انا حسبت لا ماتريس دو فاريونس كوفاريونس. هذا هو لا كيسيون ديال هاد الجواب ديال هاد الكيسيون. ديال لا ماتريس دو فاريونس كوفاريونس كتحط القاعده كتحسب هذا ديجا عندك هذا ثاني وكتزيد مع الطريق. alors tester la significativité individuelle de chaque paramètre. tester la significativité individuelle. donc vu qu'il y a un test sur la significativité individuelle, je vais travailler sur le test de student. Et après ça, je vais déduire les valeurs ديالاش. قبل ما شنو يعطيك التيست دو سينيفيكاتيف انديفيديوال خصك ضروري تحسب هذا. علاش؟ حيت كنحسب وكنخرج منه واحد الدياغونال. هذا شنو هذا؟ هو لا فاريونس استيمي ديال شابو 0. هذا لا فاريونس استيمي ديال شابو 1. هذا الفاريونس استيمي ديال شابو 2 puisque عندي 3 paramètres estimés. chapeau 0, chapeau 1, chapeau 2. donc هنا شنو غندير؟ هنا نحاول نكتب هادو دابخي لو دياغونال دو لا دو ماتريس هذا ديال اوميغا شابو 3 اون غتكتب هادي قلنا هي لا فاريونس استيمي ديال ا شابو 0 صافي. هادي عاوتاني هي لا فاريونس استيمي ديال ا شابو 1. هادي لا فاريونس استيمي ديال ا شابو 2. دونك هادي كتساوي هي هادي 0.00. شرا بحال اللي درنا واحد ليكزارسيس اللي قبل. هادي 0.001856 هادي 0.00136. دونك سيتادير شنو خصني نخرج من هنا؟ غنخرج
غنحسب لهم غير لي كارتيل ديالهم ديال ا شابو زيرو تيكال هي رجع درت هذا شي درنا كيبقى يتعاود. دونك انت خصك تبقى تلاقي ديك ستيلو متبقاش تقولي تا الامتحان راه ما قدنيش الوقت. كيكونوا الطلبه خدامين كيجيو يبقى يقول لك انا ما قدنيش الوقت. خصك تدرب سا مارش. دونك هنايا هادي غنكتبهم نعاود نكتب هنايا. انت غير تحط لك لا كيسيون كتفيزيوني لا كيسيون دو هاك وكتعرف فين باغي توصل. دونك حرك ستيلو والكالكول وخصك لا كونسونطراسيون توجور تكون ديما توتال تكون مركز مزيان. الوغ هنايا 0.0228 0.043 0.0369 ça marche. انا خرجت هادو عاد ندوز مثلا تيست سينيفيكاتيفيتي تيست سينيفيكاتيفيتي انديفيديوال. المهم هادو غير نصائح كنعطيها لكم راكم بحال خوتي والله يسهل عليكم والله يسهل عليكم ما صعب. قولوا امين. اقول امين الله يهديك قول امين. الوغ نكملو. دونك هنا شنو تيست سينيفيكاتيف انديفيديوال. دونك غادي ندير تيست سينيفيكاتيف ديال اشابو زيرو اشابو واحد اشابو دو بوغ اشابو زيرو. هنا شنو غنحسب تيكالكولي ديريكتومون. الا بغيتي في الاول بدالو بهذا في الاولى غادي نكتب له هذا ماشي مشكل. نكتب ا زيرو تيكال زيرو ا زيرو ديفيرون دو زيرو. هذا كيتسمى سميتها ليبوتيز نول ليبوتيز التيرناتيف. الوغ هنا غنحسب تيكالكولي ديريكتومون يا شابو زيرو سيغ لي كارتي ديال شابو زيرو. دونك هادي ديجا عندك يعطيك الفيكتور ديالك هو عندك هنايا. دونك هادي هي موان 1.61 سيغ هاد الكارتي ديال هادي هي لقيتها هنايا. هي هادشي كنخرج هادوما هاديك واش كنجي نعوض هنايا ديكال نورمالمون هادي 78.61 هادي هي تيكالكولي. دونك هذا علاش كنكتب الفالور ابسولي هاد الناقص باش كطير. دونك هادي غتساوي 1.61 بلا فالور ابسولي. دونك شنو خصني نحسب موراها؟ نحسب تي تابولي ولا تي امبيريك. فماغش انا شنو كندير هنايا ان موان بي هنا واحد ناقص شي واحد هنا كيكتبها واحد ناقص الفا على جوج. هنايا غادي تكتب ان موان بي سا مارش. دونك هنايا غادي تاخد الفا افيك هنا ميعطيكش الفا هي 5% ولكن هو نيفو ديكزامان كيعطيهاك. هنا في التي نورمالمون كيخدم ب 5% توجور. دونك هنا غتعطيك تي ديال واحد ناقص الفا على جوج هنايا ان موان بي ان 25 ناقص بي 3 هي 22. دونك هذا دابخي لا طابل ستيغنت غتلقى لا فالور هي 2.0 نورمالمون 74 صافي. راكم كتعرفوا تقلبوا في اللي متبع معاه راه كيعرف يقلب. الوغ انا شنو غندير ريغل دي ديسيزيون. شنو غندير ريغل دي ديسيزيون شنو ندير تي كالكولي تيكال 70.61. هادي غندير تي ديال واحد ناقص الفا على جوج. هنا تلقى واحد الفا على واحد ناقص الفا على جوج. انت ما تقلبش على هذا واحد ناقص الفا على جوج. قلب عليه على سير لا طابل سيون تقلب على الفا تيكال 5% صافي. ما تقلبش على هذيك يعني حيت هادي الى عوضتيها غتعطيك 0.975. انت ما تقلبش على 975 قلب على 5 بونس. خذ الفا ديريكتومون. الوغ هنايا ان 22 اللي هي كتساوي 2.074. دونك هذا شكون اللي كيدير هنايا هي هادي. الوغ شنو انا غنقول الوغ on rejette l'hypothèse à zéro. On rejette l'hypothèse à zéro, c'est-à-dire on accepte H1, c'est-à-dire on a H0 différent de 0. Donc le coefficient شي درتو معكم الحصه اللي فاتت انا غندير معكم غير التيست هذا. coefficient à 0 est significativement différent de 0. دونك شنو درت انا التيست ديال بوغ اشابو زيرو. انت غدير بوغ اشابو واحد غدير بوغ اشابو واحد بوغ اشابو دو. غتمشي لنفس لا تكنيك غتمشي ديجن هادي غتبقى كونستون هادي ما غتتغيرش.
سيتادير غتمشي دير هنايا الا كنتي اشابو واحد غدير اشابو واحد سيغ لي كارتي ديال اشابو واحد. اشابو واحد ها هي عندك هنايا، لي كارتي ديال اشابو واحد ها هي عندك هنايا. دونك هذا غتبقى غير تعوض، غتجي دير لا ريغل دو ديسيزيون. الا لقيتي هذا كبر غتقول اونجيت à zéro donc le coefficient n'est pas est significativement différent de 0 et significativement. الا لقيتيه صغير on accepte à 0 le coefficient à 0 n'est pas significativement différent de 0. شي اللي درتو معكم صافي باش نضيعوش الوقت في هاد لا كيسيون. دونك اللي كاين هو نيفو ديكزامان كديرهم بثلاثه. عندك سهلتها عليك هنا تقول راه سهلت اكسب امتحان ونيفو ديكزامان كتب. دونك لا كيسيون دي on passe à la question D. Dresser le tableau de la nova, on va dire si l'agression est globalement significative. Ça marche, dresser le tableau de la nova et de dire si l'agression est globalement significative. Donc, tableau de la nova, tableau de la nova. Donc, tableau de la nova, normalement, contient. Voilà. Tel moyen. Alors, شنو اللي كتكون هنا توتال، هنا ريغريسيون ريزيدو، هنا ريغريسيون كنقول ريغريسيون هي اكس، ريغريسيون اكس. دونك هنايا كنقول لا سوم كاري سوا تسبق هادي هنا ولا تسبق هادي هنا بحال تي دي ال. هنا لا مويان. دونك الطابلو د نوفا خصك تكون حافظو باش متضيعش الوقت. السوم كاري هادي هي اس سي او، هادي هي اس سي ار، هادي هي اس سي تي. دونك لي فالور ديالهم تحطهم تحت القاعدة ديالها، تحط القاعدة ديالها تحط لا فالور ديالها. تا القاعدة ديالك تا القاعدة تراهم عندك. دونك اس سي او ديجا حسبناهم دونك ديجا حسبناهم اس سي او. غتكتب بحال هكا اس سي تي مثلا. شنو هي اس سي تي؟ هي لا سوم ايكغيك تي موان ايكغيك شابو ايكغيك باغ او كاري. وتحط لا فالور ديالها تحط 74.28. عطينا ميم شوز نتاع اس سي ار. اس سي ار دوك هادي طالعت فيا 0.3. اس سي او هي 73.98. تكتب القاعدة غتكتب لا فالور. دونك دي دي ال، دي دي ال ديجا هنايا قلنا شنو هي دي دي ال هنايا؟ هي بي، هي بي صافي. دونك هنايا نشوف نتأكد أنا حسن مسيو حسن فريمون خصك تحطي مع مسيو حسن وتحطي مع مسيو التوزر. الأمر شنو واحد كيدير هنا بي موان زان، هنايا ان موان بي، هنايا ان موان زان. دونك أنا شنو هي بي موان زان؟ شنو هي بي موان زان؟ هي 3 ناقص 1 هي 2. ان موان بي شحال بي؟ هي 3 صافي، هي 3. دونك غتجينا 25 ناقص 3 هي 22. هنايا ان موان زان تعطينا 25 ناقص 1 هي 24. شنو كيهمني؟ كيهموني انا غير هادو. دونك لا موين دي كاري شنو هي؟ اس سي او على 2 هي اس سي او على بي موان زان. هنايا عاوتاني هي اس سي ار على ان موان بي. هادي ديجا 73.98 على 2. هادي اس ار هي 0.3 سوم على ان موان بي 22 وانا ماشي. دونك هادي ديجا غتعطيني صفر. دونك 36.96. هادي غتعطيني 0.014. وهادي بلا ما تحسبها، الا بغيتي تحسبها حسبها، بلا مبغيتيش سبولاطي. الوغ شنو قال لك؟ عطيت غير سيرو طابلو دا نوفا. هاد الطابلو دا نوفا دونك هذا كيعطيك كيسيون ضروري تلقاها في اونيفو ديكزامان. الطابلو دا نوفا ضروري، حيت الا عطاك الطابلو دا نوفا كون على يقين 100% يعطيك التيست ديال جلوبال سينيفيكاتيف. دونك انا بغيت يعطيني التيست جلوبال هو التيست دو ديالاش دو فيشر. الوغ تيست جلوبال واللي هو التيست دو فيشر، تيست انديفيديوال، تيست سيلول، تيست جلوبال، تيست دو فيشر. دونك انا شنو خصك دير؟ غتحسب نورمالمون اف كالكولينيشن وتمشي تحسب موراها اف طابيلي ودير لا ريغل دي ديسيزيون وانت ماشي. دونك هنايا شنو
يمكن تكتب هادي A0 H1. دونك هنا كتكتب A0 تيقال A1 تيقال A2 تيقال A0 حيت global. دونك هنايا كنكتبو au moins l'une des coefficients est nul ولا يتيقال A0 صافي. هاديك كتكتبها له. دونك انا شنو خصني نحسب اف كالكولي هي حسبتها هنا هي هادي هي هذا مقسوم على هذا. دونك هادي هي اف كالكولي هو هذا مقسوم على هذا. دونك انا نكتب القاعده ماشي مشكل هي اس على n moins b moins 1 SE على p moins 1 sur SCR على n moins p. دونك سيتادير هادي ديجا حسبتها الفوق هادي 36.99 مقسومة هادي هي هادي 0.014. دونك يسهل عليا كلشي هنايا تعطيني هي 2,640 لا 2000 نورمالمون 2642,14. شفنا شويه لا فالور دي زاف كاين متأكدين منها نورمالمون غتساوي هاديك ديجا حسب على 0.014 هي هاديك. انا لي بيزار انا لي صايم نكملو اف كالكولي. دونك حسبنا اف كالكولي ونحسب اف طابولي اللي هي كنرمزو لها مسيو حسن كندير هنايا الفا هنايا la P moins 1 هنايا N moins P ça marche. donc F toujours خد alpha هي 5%. au niveau tableau de Fischer كياخد هي 1% ولا 5%. donc هنايا ناخدو 5% صافي. P moins 1 P هي 3 ناقص 1 هي 2. هنايا N 25 ناقص P 3 هي 22. donc هتمشي لا طابلو دو فيشر دابخي لا طابلو دو فيشر تقدر لباقي N1 وهادي N2 وهادي 5% غتلقاها نورمالمون هي 3 فاصلة. هادي مزيانة باش اللي مكيعرفش يقلب لا طابلو دو فيشر هذا طابلو دو فيشر ديجا كنت شرحت هادشي هذا ولكن ماشي مشكل. دونك هادي عندي هنايا N2 نورمالمون شنو عندي هنايا 22. دونك هادي هادي N1 هادي N2 ça marche. هادي N1 هادي N2. دونك N1 ديالي هما هادو اللي كيكونوا هابطين N1 ديالي هما هادو اللي هنايا N2 هما هادو اللي هنايا ça marche. دونك N1 شحال عندي 2 إلا قلبتهم هنايا قلبتهم N1 نورمالمون هما هادو N1 هما هادو N2 هما هادو حيت هي N2 هنايا N2 هي 1 2 3 هكا كتكون عمودية و N2 كتكون هكا تكون واقعية هكا. دونك هنا عندي 22. دونك N1 هما هادو N2 هما هادو صافي. دونك شنو غندير N1 شحال عندي 2 ها هي 2 و N2 22 مازلنا على واقع 12 غنمشي حتى 22. دونك سيتادير عندي ها هي 2 عندي 2 انا رتب 22 هي هادي. وديما هنايا 22 ديما كيكون فيها مثلا واحد كيكون فيها دو فالور 2 كيكون فيها دو فالور. دونك هادي ديال 5% وهادي ديال 1%. دونك حنا خدامين في 5% ناخد هادي ça marche 3. دونك غناخد 2 هنايا في N1 N2 هي 22 وناخد الانترسيكسيون ديالها. الوغ هادي غتساوي نورمالمون هي 3.44 طبقنا لها. دونك هنا شنو غنقول ريكل ديسيزيون شنو قلنا اف كالكولي شحال هي 2642.14. هنايا اف ديال 5% 2.22 كتساوي 3.44. دونك هذا شكون الكبر هذا هو اللي كبر. دونك هنا شنو غنقول اون le modèle, là on rejette ou là on accepte, on rejette H0. Donc le modèle est globalement significatif.
Alors, la question, si la question est globalement significative, alors le modèle est globalement significatif. Donc, voilà la question. Donc, la série, Inch'Allah, غادي نصور غنحطها في الباج فيسبوك ديالي محمد كاريكو إيكو. Ça marche. Alors, ركزوا معايا في هادشي هذاك اللي كندير وبارطاجيو مع لي زامي ديالكم. كانت شي كيسيون خليوها في كومونتير، كاين شي موتيفاسيون بالنسبه ليا خليوها في كومونتير، كانت شي غومارك على لي فيديو خليوها في كومونتير، اي حاجه مرحبا بها. تبارك الله عليكم، ونصيفو ان شاء الله في الفيديو الجاي.